الحمد لله، الحمد لله حمدا لا ينقطع مده ولا يفنى مدده، تبارك اسمه وتعالى جده، ولا اله غيره، وسلام على عباده الذين اصطفى. وبعد، فاتقوا الله رحمكم الله، وتوبوا اليه واستغفروه وانيبوا اليه، ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، وادعوه خوفا وطمعا، ان رحمه الله قريب من المحسنين، ان رحمه الله قريب من المحسنين. وقال تعالى: ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وصلوا وسلموا على الرحمه المهداه والنعمه المسداه نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، فقد امركم الله بذلك في محكم تنزيله، وهو الصادق في قيله: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين من اليهود والنصارى والمجوس، يا قوي يا متين. اللهم عليك باليهود الحاقدين، اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم احدا، يا قوي يا متين. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والاكرام، نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الاعظم، اللهم يا مجري السحاب ويا منزل الكتاب ويا هازم الاحزاب، عليك باليهود المغتصبين، عليك باليهود الظالمين، عليك باليهود المجرمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والاكرام، نسالك الجنه ونعيمها، ونعوذ بك من النار وشقاؤها. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، نحن المذنبون، نحن المقصرون. رفعنا اكفنا اليك متضرعين بين يديك، نبدو ثوابك ونخاف عقابك. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، اللهم لا تعذبنا بتقصيرنا، اللهم انا مفرطون، نحن مذنبون. نسالك يا الله ان تغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، اولها واخرها، صغيرها وكبيرها، سرها وعلانيتها يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الجنه ومما قرب اليها من قول او عمل، ونعوذ بك من النار ومما قرب اليها من قول او عمل. اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، وادخلنا الجنه مع الابرار، يا عزيز يا غفور، يا عزيز يا غفار. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا وولاة امورنا. اللهم من ارادنا واراد بلادنا ومقدساتنا وبلاد المسلمين بسوء، فاجعل كيده في نحر، يا قوي يا متين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات رب العالمين. اللهم اجعل اخر كلامنا من الدنيا لا اله الا الله وان محمد رسول الله. اللهم توفنا من تراضى عنا غير غضبان يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون. Thank you.